السلام عليكم. اليوم غادي نصاوب اللحسة الصحراوية المغربية صحية بدون إضافات صناعية، مخلطة بالعسل الحر وزيت الزيتون وشوكولات صحية. غادي نصاوبها معكم إن شاء الله في الفيديو. من بين الفوائد ديال اللحسة هي زيادة الوزن بالنسبة للناس اللي كيعانيو من النحافة، كتعطي الطاقة، كتعاون في العلاج بالنسبة للناس اللي كيعانيو من نقص الفيتامينات أو المعادن كالكالسيوم، فقر الدم، الحديد، المغنيسيوم، هشاشة العظام ومجموعة من المشاكل الصحية. بالنسبة للناس اللي كياكلوا مزيان وخا هكذاك ما كيغلاضوش، خاصهم يفكروا يعالجوا مشكل امتصاص المعده. فاش كيكون سوء الامتصاص تاكلي حتى تعياي، عمرك تغلاضي. الا بغيتوني ندير شي فيديو على هذا الموضوع قولوها لي في التعليقات. هاد اللحسه ممكن يستعملوها الرجال والنساء، الاطفال وحتى الرياضيين، حيت غنيه بالبروتينات وكتعطي الطاقه. ما كتصلحش للمراه الحامل حيت فيها مكونات غنيه بالفيتوستروجين اللي ممكن تاثر على الجنين. غادي نحتاجو 200 غرام ديال اللوز، 100 غرام ديال الكتيره، 50 غرام ديال الحب العزيز، 50 غرام ديال البكبوكه، 100 غرام ديال السمسم او الزنجلان، 100 غرام ديال الجوز او القرقاع، 200 غرام ديال الكاوكاو. انا عوضته بالكاجو والبيستاش. غادي نحتاجو ايضا 50 غرام ديال الإيلان او الدخن، 200 غرام ديال الكوفيه اللي هي عباره عن دقيق الذره المحمر. الا ما بغيتوش تستعملوها ممكن تعوضوها بدقيق الشعير المحمر. هاد المكونات اللي عطيتكم هما الاساسيات ديال اللحسه وكافيين باش تصاوبوا بهم اللحسه ديالكم، سواء للاستعمال التجاري او الشخصي. انا في اللحسه كنبغي نزيد اضافات ممكن تضيفوهم وممكن تستغناو عليهم، اللي هما الخروب مطحون اللي مهم بزاف للصحه ديالنا وبالخصوص الجهاز الهضمي. ضفت ايضا تمرات الدوم مطحونه اللي كتشبه النبق، غير هي كبيره عليه شويه، مزيانه للقولون العصبي وفيها نسبه عاليه من البروتينات ومضاده للاكسده، وكتحسن من الخصوبه وجيده للبروستات. نحتاجو ايضا لبذور القرع او زريعه القرعه اللي غنيه بالاوميغا 3 والسيلينيوم والزنك. غادي نستعمل ايضا الصمغ العربي اللي غني بالبريبيوتيك اللي كيغذي البكتيريا الصديقه، كيعمل كديتوكس لطرح السموم وكيصلح ايضا لتقرحات القولون. غادي نضيف طلع النخيل اللي غني بالفيتامينات والاحماض الامينيه، كيقوي المناعه وكينظم الهرمونات. ضفت ايضا المورينغا أو كيف ما كتسمى بشجرة الحياة اللي كتعالج مجموعة من المشاكل الصحية. ضفت حبوب اللقاح للفوائد ديالها كتيرة، كتقوي المناعة وكتحسن من الخصوبة وغنية بالفيتامينات والأملاح والمعادن ومضادات الأكسدة. ضفت بذور دوار الشمس والماكا اللي كتنظم الهرمونات وكتعطي الطاقة وكتقوي المناعة. هاد اللحسة أنا كنسميها مكمل غذائي حيت غنية بكل ما كيحتاج الجسم ديالنا من الفيتامينات والأملاح والمعادن. والأجمل في هاد المكمل انا كنخلطو بالعسل الحر وزيت الزيتون وشوكولاته صحيه صنع منزلي. غادي نحتاجو فيها 250 غرام ديال البندق محمر ومقشر، ملعقتين من الكاكاو المر، و80 غرام من الشوكولاته السوداء، خاص يكون فيها على الاقل 70% ديال الكاكاو. غادي نذوبو الشكلاط. انا ضفت له القليل من زيت الكوك باش ما يتحرقش. بعد ما ذوبنا الشكلاط غادي نطحنوا البندق حتى يولي على شكل عجينه، ونزيدو عليها الكاكاو المر والشوكولاته ونخلطو مزيان. هاد الشكلاط بنين وصحي ما تشبعوش منه.
من بعد ما حمرنا اللوز، القرقاع، الكاجو، بيستاش، إيلان، الزنجلان، زريعة القرعة ودوار الشمس. باقي المكونات ما كتحتاجش للتحمار. غادي نطحنو كل شيء. انا كنبغي اللحسه تكون مقرمشه، لهذا غادي نهرمش الفواكه الجافه. اما زريعه القرعه ودوار الشمس والزنجلان طحنتهم مزيان، وباقي المكونات طحنتهم وغربلتهم حتى القوفيه غربلوها. انا ضفت حتى زريعه القزبر والحلبه مطحونين، نسيت ما ذكرتهمش في الاول. غادي نخلطوا المكونات بالشكلاط اللي صوبنا، وغادي نستعمل عسل السدر وعسل الشوك وزيت الزيتون. واحد التوضيح، هاد اللحسه ممكن تزيدوا لها اضافات اخرى على حسب كل شخص ولا اش بغى يستعملها. كاين اللي الهدف ديالو يقوي المناعه، ممكن يضيف لها غذاء الملكات والبروبوليس. كاين اللي عنده جرثومه المعده، ممكن يضيف المسكه الحره، فهي ممتازه للجرثومه وكتقضي عليها، غير خذوا نوعيه جيده. بالنسبه لفقر الدم او نقص الحديد ضيفوا الحريقه وسبيرولينا. بالنسبه لزياده الوزن ممكن تضيفوا بذور الاكيبي، غير هي ممنوعه على الرجال والاطفال. كاين اللي كيضيف حتى الصوجه، انا شخصيا ما كنضيفهاش. ممكن ايضا تضيفوا الشريحه مفوره والتمر والزبيب. الا ضفتوهم ديروا اللحسه في الثلاجه باش ما تحماضش. بالنسبه للناس اللي كيعانيو من غازات البطن ممكن يضيفوا النافع، حبه حلاوه، البسباس حتى هو مزيان. احسن استثمار هو تستثمروا في الصحه ديالكم. حاولوا تاكلوا اكل نظيف. فبزاف اللي كيضيفوا في اللحسه شكلاط صناعيه عامره بالسكريات والمضافات المسرطنه. كاين ايضا اللي كتضيف نستلي والبسكوي. ما الفائده الا كان الهدف ديالنا من اللحسه هي نستعملوها كمكمل غذائي، ونزيدوا لها حنا مكونات عامره بالسكريات والمسرطنات، غادي غير تنفخ فقط. منين تقطعيها ترجعي كيف كنتي، ماشي بحال الا كانوا مكوناتها صحيه غادي تغلاضي على الصح. كاين ايضا طريقه اخرى ديال اللحسه غادي تكون حصريا على قناتي، مصاوبه بالبذور المستنبته، او كيف ما كنقولوا الرشيم ديال مجموعه من البذور القويه. غادي تكون لحسه بطريقه ذكيه، واخا كتاخد شويه ديال الوقت مي بصراحه تستاهل. غادي نخلطوا مزيان المكونات، كل مره نزيدوا زيت الزيتون والعسل والشكلاط حسب الذوق وعلى حسب كيفاش بغيتوها. بالنسبه لاصحاب السكري ممكن تخليوها ناشفه ما تخلطوهاش. هاد اللحسه او المكمل الغذائي الا وجدتوه بهاد الطريقه غادي تستافدوا منه، حيت صحي 100% والمذاق زوين بزاف، بالخصوص فاش ضفنا ليه الشكلاط. داك الكاكاو عطى واحد المذاق رائع. بالنسبه للحلبه ما بيناش فيه، ضفت كميه قليله. كنتمنى انكم تجربوا هذا المكمل الغذائي اللي ما غاديش تندموا عليه. وصلنا لنهايه الفيديو والى اللقاء.